من زمان لدلوقتي دولة الاحتلال الإسرائيلي بتحاول تحاربنا بأكتر من طريقة. سنة 1916 ومن منطلق أردت توزع مما له النقف في الميانة يا خالتي لمحمد هنيدي بيتم توقيع اتفاقية سايكس بيكو السرية بين فرنسا وإنجلترا. ليه؟ لتقسيم الوطن العربي. وفي 1917 بيجي وعد بلفور اللي وعدت فيه بريطانيا بإنشاء وطن قومي لليهود في فلسطين. وفي 1920 يحصل مؤتمر سان ريمو اللي يودي فلسطين تحت الانتداب البريطاني. ليه؟ عشان تبدأ بتنفيذ وعد الحج بلفور. شيمي بيريز وده مستثمر كبير في قطاع التكنولوجيا بيقول في تصريحات لموقع تايمز اوف اسرائيل إن عنده صندوق يستثمر في الشركات الناشئة في الشرق الأوسط، وبيتم التبرع بأرباحه لمركز بيريز للسلام والابتكار. طبعا انت تهت وهتقول ايه علاقة ده دلوقتي بالكلام اللي قلته في اول الحلقة؟ شيمي بيريز ده ابن رئيس وزراء الكيان الصهيوني الاسبق شيمون بيريز. طب ايه مركز بيريز ده؟ ده المفروض مؤسسة بتقول انها غير ربحية ولا سياسية وهدفها تعزيز السلام في الشرق الاوسط من خلال التسامح والرعاية الاجتماعية والتنمية الاقتصادية والتكنولوجية والحاجات دي. هتقولي طب ايه العلاقة برضو وايه اهمية كلام شيمي بيريز ابن شيمون بيريز؟ هقولك العلاقة هي كتاب الشرق الاوسط الجديد لشيمون بيريز واللي اتنشر سنة 96 واللي هيكون موضوع حلقتنا النهاردة. اهلا بيكم في الموسم الثاني. انا احمد سلامة زي الكتاب ما بيقول. طب قبل ما نتكلم عن الكتاب لازم نعرف خلفية الشخص اللي كاتبه اللي هو شيمون بيريز. شيمون بيريز هو رمز وأيقونة عند الصهاينة، كان رئيس ورئيس وزراء ووزير خارجية ومالية وليلة كبيرة أوي سعادتك. بيريز كمان كان ضابط في جهاز الموساد الصهيوني وكان هو المكلف بالتعامل مع الجاسوس المصري المشهور أحمد الهوان أو جمعة الشوان. بيريز اسمه دايما مرتبط بأنشطة الاستيطان اللي بيعملها الكيان الصهيوني في الضفة الغربية المحتلة. صحيفة تايمز اوف اسرائيل بتقول على بيريز انه كان رجل الحكومة ومخطط الدفاع ومؤسس برنامج الأسلحة النووية لدولة الاحتلال. وفوق كل ده فشيمون بيريز هو مجرم حرب من الطراز الأول، وده زي ما وصفته ماري كراولي، ودي مدير منظمة اسمها صداقة، منظمة أيرلندية بتدافع عن الفلسطينيين، ناس مالهمش أي علاقة بحاجة بس بيدافعوا عن القضية الفلسطينية. كراولي بتقول إنه كان مسؤول عن عملية عناقيد الغضب سنة 96. إيه عناقيد الغضب؟ عناقيد الغضب قصف استمر تقريبا 18 يوم على لبنان ومات نتيجته حوالي 150 مدني. ده غير إن القصف ده وصل لمبنى الأمم المتحدة. ساعتها بيريز طلع وقال أنا في حالة سلام داخلي، كل حاجة عملناها كانت لمنطق واضح وعملناها بطريقة مسؤولة. ده ايه الجمال ده يا عم بيريز؟ بيريز كان احد الداعمين للحصار غير القانوني لغزة من 2006 ل 2014 واللي ادى لمقتل تقريبا 4000 فلسطيني اغلبهم مدنيين. بعد احدى الغارات الوحشية في 2009 بيريز كان ليه تصريح وقتها بيقول ان اللي حصل ده كان ضربة ومعاقبة قوية لشعب غزة. ورغم اللي قلته لك ده وانه مجرم حرب من الطراز الاول لكنه حصل على جائزة نوبل للسلام اهو عهد الله. وده بعد ما وقع مع فلسطين اتفاقية أوسلو سنة 93. ورغم كل اللي عمله ده يبدأ يحاول يبين إنه ملاك بجناحين وإنه السعي للسلام من خلال كتاب الشرق الأوسط الجديد واللي بيدعو فيه بشكل أساسي إننا نروح لاقتصاد السلام بدلا من اقتصاد الحرب. طب تعالى يا عم بيريز كده نشوف إزاي هتقدر تعمل الكلام الشاعري الجميل ده في الكتاب الجميل ده. أعد المجتمع الدولي وشركائنا بتقديم المساعدات إذا تحقق السلام. لا مش أنا اللي بوعد المجتمع الدولي إطلاقا، ده شيمون بيريز هو اللي بيوعد في الكتاب بتاعه. كلام حلو والله يا عم بيريز بس كمل كده الجملة الله يخليك. أعد المجتمع الدولي وشركائنا بتقديم المساعدات إذا تحقق السلام وتم الاعتراف بإسرائيل من قبل دول الشرق الأوسط. قول كده من بدري يا راجل قلقتني عليك. الحقيقة أن كل دعوات بيريز المتكررة للسلام على حساب الحرب في الكتاب بتاعه كلها مش لأهداف السلام لكن أهداف خاصة بدولة الاحتلال الإسرائيلي أو الكيان الصهيوني أو أيا كان اسمها. بيريز في الكتاب بيقول إنهم يا عيني حاربوا ونضلوا في 6 حروب دامية عشان يأسس دولته وقدم تضحيات جبارة عشان يبقى قوة كبيرة. عنده أسلحة من أول الأسلحة العادية لغاية الأسلحة النووية والدمار الشامل. لكن رغم كده الكاتب السوداني دكتور بشير أحمد محي الدين بيقول إن رغم كل ده ورغم الحشد العسكري الجبار والانتصارات العسكرية للصهاينة لكن ما قدروش ينتصروا
ينتصروا على العرب بشكل قاطع. والدليل على حسب كلام دكتور بشير إن الكيان الصهيوني بيحاول من خلال الكتاب إنه يروج لفكرة السلام عشان يعرف يعيش في المنطقة ويضمن أمنه. دكتور بشير بيقول كمان إن الكيان الصهيوني عارف كويس إن مع تطور الأسلحة وانتشارها قوة الكيان الصهيوني العسكرية مش هتقدر تحميه من الحرب ولا من إنه يقع منهم مصابين أو وفيات كتيرة. عشان كده شيمون بيريز بيحاول يلجأ للسلام السوري المفخخ. بيريز في الكتاب بيقول إن الكيان الصهيوني مهتم بالموارد في الشرق الأوسط وأهمهم المية والنفط، وتحديدا المية اللي أكد إنها عنصر أساسي في السياسة والاقتصاد زي ما قلنا في حلقة حرب المية في الموسم الأول. بيريز بيقول إن الكيان عنده تكنولوجيا كبيرة ممكن تزود الإنتاج في جزئية المية والنفط، ودي زي ما بيقول دكتور بشير دعوة مسممة عشان يستفيد من المية والنفط والأيدي العاملة اللي موجودين عند العرب واللي عارف إنهم مش موجودين ولا هيلاقيهم في بلده. دعوة مسممة كمان زي ما بيقول دكتور بشير عشان هو عارف وقايل في الكتاب إن معدلات السكان مرتفعة عند العرب، فالبيع عايز يدخل التكنولوجيا الصهيونية اللي ابنه بيكمل المسيرة وشغال عليها على فكرة عشان تطور البنية التحتية للسكان الكتير دول. والهدف إيه بقى؟ حتى تلائم هذا العصر من السلام. اشجيني يا عم بيريز. النزاع العربي الصهيوني ليس أكثر حدة من النزاع بين الأوروبيين في الحرب التي دخلوا فيها قديما. ده كلام بيريز في الكتاب بتاعه. وقام مدينا واحدة كده بأنه بيأمل إن الفلسطينيين والأردنيين والصهاينة يبقى بينهم تعاون اقتصادي زي اللي بين بلجيكا وهولندا ولوكسمبورغ. وفي النقطة دي بالذات الاقتصادي الأمريكي باتريك لاوسون بيقول إن غريب جدا بالنسبة لواحد وزير خارجية يشير للتعاون الاقتصادي على إنه حاجة محورية في تحقيق السلام، خصوصا وإن العلاقات الاقتصادية بين دول الشرق الأوسط مش جبارة قوي زي المثال اللي قاله شيمون بيريز. بيريز بيشرح في الكتاب طريقة التفاوض الصهيوني وبيقول إنه لازم في آخر التفاوض تيجي البنود بطلب فلسطيني الكيان الصهيوني يستجيب له، لأن ده زي ما بيقول بيريز يوحي بانتصار فلسطيني، يعني إسرائيل تنفذ اللي هي عايزاه وتوحي للعرب إن هم اللي انتصروا. اللي قاله بيريز ده في التسعينيات ممكن نطبقه جدا على الكلام اللي طالع حوالين صفقة القرن اللي بدأوا يروجوا إن الفلسطينيين عايزين مدينة أبو ديس مكان القدس كعاصمة لفلسطين، عشان لما يطلعوا يقولوا يا جماعة خلاص كده هنعمل اللي انتوا عايزينه يبقى في إيحاء إن العرب عملوا اللي هم عايزين. استقبلت إسرائيل عددا مساو من اليهود اللاجئين من البلدان العربية ووفرت لهم أسباب المعيشة، لذلك من العدالة إيجاد حل متوازن لتوطين اللاجئين الفلسطينيين في البلدان التي استقبلتهم. ده كلام بيريز عن استقبال إسرائيل للاجئين. بيريز شايف إن الدول اللي هيهاجر لها الفلسطينيين المفروض تديهم الجنسية بتاعتها، وهنا يجي دور دولة الاحتلال كحمامة سلام، وده وفقا لكلام بيريز يعمل إيه؟ هيساعد الدول اللي هتستقبل اللاجئين الفلسطينيين ويحسن بيئة معيشتهم ويعمل لهم بنية تحتية. إيه العدل والسلام ده يا عم بيريز؟ ده انت فير جدا على فكرة. بيريز قال الكلام ده ورفض عودة المهجرين قسريا من الفلسطينيين، لأن ده في رأيه هيحول الأغلبية اليهودية لأقلية. بيريز لف في المنطق وراه كعب داير، لأنه شكله نسي إن إسرائيل نفسها دولة احتلال شردت الأهالي اللي موجودين في فلسطين. يعني تبقى احتليت بلد وطردت الناس اللي فيها لدرجة إن عدد اللاجئين الفلسطينيين لدول مختلفة في 2016 وصلوا لحوالي 5.6 مليون لاجئ. وده زي ما قالت ماري كراولي مدير منظمة صداقة الأيرلندية، لو بتقول للدول التانية تستقبلهم في حين ان انت بتشتكي انك استقبلت يهود عرب اللي هم اصلا انت عايزهم عشان تبني اللي بتقول عليها دولتك. الله على بجاحتك يا عم شيمون. الخلاصة يا صديقي ان مخطط خلق النزاعات في الشرق الاوسط هو الوجه الاخر لحماية امان الكيان الصهيوني. هو مش موضوع وليد الصدفة ولا اللحظة اطلاقا، ده موضوع بيتم التخطيط ليه من زمان، وحتى لو الناس اللي عاملاه ماتت زي شيمون بيريز ففي اللي بيكمل مسيرتهم زي ابنه، وده مجرد مثال. هتقولي وكل ده ليه؟ ما هم موجودين ومحتلين فلسطين وبيكبروا عسكريا واقتصاديا كل يوم. الفكرة صديقي انهم مش عايزيننا موجودين اصلا على الخريطة، عايزين يتقدموا ويلغونا احنا. وكدليل على كلامي اللي قاله بيريز الابن عن لسان بيريز الاب ان الكيان الصهيوني تجاوز كل احلامه، ولو بصوا لورا شوية هيحسوا بالاسف والحزن ان احلامهم زمان ما كانتش اكبر من كده. وفي الاخر وزي ما بنقول دايما، الهدف من البرنامج انك تدور وتقرا وتفتح الكتاب تشوف بيقول ايه، عشان لو مختلف معايا تعرف انت بتختلف ليه، ولو متفق
تعرف انت بتتفق على ايه. اتشرف بمتابعتكم لقناة زي الكتاب ما بيقول على اليوتيوب وعلى الفيسبوك بنفس العنوان، ولو عندك معلومة او رأي سيبه لنا في الكومنتات، وابعت لنا لو عايز موضوع معين ندور ونقرا فيه ويبقى هو ده موضوع حلقتنا الجديدة.